في اجواء مليانه حماس وترقب. الجماهير المصريه كلها مستنيه السوبر المصري اللي دايما بيجمع بين الكبار، الزمالك والاهلي، في مواجهه ما تقبلش الاسم على اتنين. لكن قبل صفارة البدايه قررت اعمل محاكاه على لعبه اف سي علشان نشوف مين ممكن يكون الاقرب للفوز في الواقع، الزمالك ولا الاهلي. ودي التشكيله اللي هبدا بيها ان شاء الله. صبحي في حراسه المرمى، حسام عبد المجيد والونش قلبين دفاع، بنتايج ناحيه الشمال، عمر جابر ناحيه اليمين، سي دي ام دونجا، سي ام شحاته، سي ام برضو السعيد، الفينا او بيزيرا ناحيه اليمين، وبنزا ناحيه الشمال، تحت مهاجم وحيد وهو عدي الدباغ. وخلينا نبص على التشكيله اللي هنلعبها. تشكيله النادي الاهلي: في حراسه المرمى محمد الشناوي، تحت قلبين دفاع اشرف داري وياسر ابراهيم، العيشي ناحيه الشمال، محمد هاني ناحيه اليمين، مروان عطيه وديانج في الوسط، احمد السيد زيزو ناحيه اليمين وربنا يستر منه، قفشه طبعا صانع لعب، والشحات طبعا ناحيه الشمال، وتحت مهاجم صريح وهو جريديشار. وبسم الله الرحمن الرحيم تنطلق المباراة. على شمالنا النادي الاهلي بالزي التقليدي الزي الاحمر، وعلى يميننا نادي الزمالك بالزي الاحتياطي وهو الكحلي. وفي هجمة اهو للنادي الاهلي، ولكن الدفاع يقطعها طبعا دفاع الزمالك. تتلعب الكورة عند حسام عبد المجيد، يلعبها لدونجا، دونجا يستحوذ على الكورة، يلعبها لبيزيرا، خطير جدا بيزيرا، ولكن يلعبها اي كلام، ار2 اي كلام خارج المرمى، وضربة مرمى للشناوي. عند احمد السيد زيزو، زيزو عند جريديشار، جريديشار لقفشه، مش ممكن، خطيرة خطيرة، مش ممكن في القائم. بتنزل عند الشحات، الشحات لسه فيها خطورة، يلعبها عرضية لأحمد السيد زيزو، ولكن اوفسايد. أحمد السيد زيزو بالاوفسايد. خطيرة اللعبة اللي فاتت دي، أول هجمة في اللقاء تكون خطيرة للنادي الأهلي. تلعب كرة لصالح نادي الزمالك عند شحاتة، شحاتة على عدي الدباغ، عدي الدباغ يسندها لاخوان بيزيرا، بيزيرا مش ممكن يرقص، هوبا والهدف الاول، والهدف الاول لصالح نادي الزمالك عن طريق خوان بيزيرا. مش ممكن، هدف حلو قوي، يرقص اللعيب ويحطها في الزاوية البعيدة، مش ممكن عليك، ويقول مش شايفكم مش هيفكم. لا لا لا، عد لي الهدف، عد لي الهدف من عدي الدباغ، يسندها لاخوان بيزيرا، وبيزيرا يرقص العيش وهوبا، ويا عيني في الزاويه البعيده، يا عيني يا عيني عليك، ويقول مش شايفك، يقول مش شايفك، ولا بيقول لحسين الشحات، ولا بيقول لي مين؟ يا ترى بيقول لي مين؟ وخلينا نستكمل اللقاء، هنشوف الماتش هيخلص على كده ولا الاهلي ليه راي تاني. حسين الشحات، حسين الشحات لجريديشار، جريديشار يسندها تاني للشحات، خطيره الهجمه دي، خطيره، هيعمل عرضيه ولا ايه؟ يعمل عرضيه وهوبا زيزو، وصبحي بيقع معاها، وصبحي بيقع معاها. هجمه خطيره لصالح النادي الاهلي، عرضيه من الشحات لزيزو وصبحي معاها. خلينا نشوف الاعاده، هوبا لزيزو، والله كانت طالعه بره، بس طبعا صبحي عمل الفولو، عمل فولو ممتاز للكوره، كويس جدا. يتلعب الكورنر رأسية، ولكن تتقطع عند شيكو بنزا، اللي تتقطع منه مش ممكن، خطيرة، خطأ من شيكو بنزا كان ممكن يدفع بيه الثمن، ولكن هجمة مرتدة زي ما الكتاب بيقول، ولكن تتقطع، ولكن لسه فيها، لسه فيها عند اخوان بيزيرا، بيزيرا والهدف الثاني، بيزيرا، بيزيرا والهدف الثاني، وهوبا يلم كورته، مش ممكن، مش ممكن عليك يا اخوان بيزيرا، مش ممكن عليك، ضيعت الهدف الثاني، يعني تجيبي الصعب وتضيع السهل، حرام عليك يا راجل، حرام عليك يا راجل. الكورة في المدرجات، ولكن هجمة، أسهل هجمة في اللقاء تضيع عن طريق خوان بيزيرا. صبحي ضربة مرمى، وصبحي يلعبها لبنتايج، بنتايج واحدة عابرة للقارات، ولكن ما توصلش لإخوان بيزيرا، اللي لو وصلت ليه كانت هتبقى في منتهى الخطورة، ولكن هنا الحكم يطلق صافرة نهاية الشوط الأول لصالح نادي الزمالك 1-0 عن طريق خوان بيزيرا، اللاعب الخطير الموهوب، اللي برضو خلينا نقول اللي لينا واللي علينا، ضيع هدف ما يضيعش. خلينا نروح للشوط الثاني ونشوف الماتش مقبلنا ايه. زيزو، زيزو لجريديشار، جريديشار خطيره، مش ممكن تخبط في دفاع الزمالك، والى ضربه ركنيه. اوه، تبديل اهلاوي اول بنزول امام عاشور مكان قفشه
امام عاشور الحريف اللي هو هداف الموسم اللي فات في دوري نايل. خلينا نشوف الهجمه دي الاول، وهوبا رأسيه ولكن في ايد صبحي سهله جدا جدا جدا. عدي الدباغ عند خوان بيزيرا، خوان بيزيرا الخطير لسه عفيانجا على كورته. خوان بيزيرا الخطير حريف لسه هوبا، مش ممكن فيها ايه، فيها ضربة جزاء، فيها ضربة جزاء، مش ممكن ضربة جزاء لصالح نادي الزمالك. العش بيدي كتف كده. خلينا نشوف الإعادة فيها شك الصراحة، وبيزق اخوان بيزيرا مش ممكن. اكتب لي تحت في الكومنتات شايف ان دي ضربة جزاء ولا لا، اكتب لي تحت في الكومنتات. وزيزو بيطلع وينزل مكانه تريزيجيه، مش ممكن تبديل وضربة جزاء. وهنشوف ضربة الجزاء هتقول ايه. عبد الله السعيد، عبد الله السعيد ومنجور السعيد يسعد، منجور السعيد يسعد، والهدف الثاني لصالح نادي الزمالك. مش ممكن. وعبد الله السعيد البروفيسور بيشرب قهوته وبيحتفل كده. خلينا نشوف ضربة الجزاء تاني. يا سلام عليك يا عبد الله يا سعيد، هدف تاني لصالح نادي الزمالك. تخبط في العارضة ولكن تخدم عبد الله السعيد، تخبط في العارضة وتخش الجون، وبيشرب قهوته. وجماهير نادي الزمالك زي ما انتم سامعين في الكورفة سود، جمهور اسود. ويلا بينا نكمل الماتش. امام عاشور لحسين الشحات، الشحات ويسدد، ومش ممكن. خطيرة خطيرة الهجمة اللي فاتت دي لصالح النادي الاهلي، يعني كانت ناقصة باور كده وكانت ممكن تروح في المرمى. اتلعبت الضربة الركنية وهوبا، مش ممكن، محدش ماسك القايم البعيد، مش ممكن. هدف اول لصالح النادي الاهلي، خطأ زملكاوي، ويعني مفيش تمركز كويس يخلي النادي الاهلي يضع الهدف الاول عن طريق ياسر ابراهيم. حطها حلوه قوي براسه، يا سلام على الارتقاء. ورينا تاني، يعني نقدر نقول كده دربكه زملكاويه. عمر جابر معرفش يطلعها كويس، تخبط في العش، ومن العش لياسر ابراهيم، وياسر ابراهيم يضع الهدف الاول لصالح النادي الاهلي اللي ممكن يرجع في المباراه بسبب كوره زي دي. وخلينا نعمل شويه تبديلات. هطلع شيكو بنز، الصراحه ما جاش الماتش ده، وانزل مكانه ادم كايد، وانزل فتوح مكان بنتايج. ويلا بينا على المباراه. ممكن عبد الله السعيد اصبر عليه شويه كده. يلا بينا على المباراه ونشوف التبديلات هتقول ايه. دفاع زملكاوي، الونش لعبد الله السعيد، عبد الله السعيد لدونجا، دونجا لعدي الدباغ. لو كملت فيها خطوره، لو كملت فيها خطوره يلم كورته عدي، وهوبا مش ممكن. هدف ثالث، هدف ثالث لصالح نادي الزمالك. مش ممكن عليك يا عدي. وايه، ويتشقلب طبعا ويعمل حركات كده، وحقه طبعا. هدف واسيست، هدف واسيست. يلم كورته بطريقه ولا اروع، ويحطها في الزاويه البعيده وتخبط في العارضه، والعارضه تخدم لتاني مره الزمالك ويضيف الهدف الثالث. مش ممكن عليك يا زمالك، مش ممكن عليك، ومش ممكن عليك يا عدي. لا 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 لا، الماتش ده قوي جدا، ماتش قوي جدا لصالح نادي الزمالك. والتبديلات بتتعمل دلوقتي. شيكو بنزا اللي ما جاش بيطلع وينزل مكانه ادم كايد، ونزول فتوح مكان بنتايج. وهنا حسين الشحات بيخرج وينزل مكانه اشرف بن شرقي. طبعا تبديلات ممكن تغير سير المباراه، ولكن صعب، مفيش وقت، ولكن هنشوف اللي هيحصل. ويطلق الحكم صافرة النهاية ويعلن فوز الزمالك 3-1 على غريمه التقليدي النادي الأهلي بأهداف خوان بيزيرا، عبد الله السعيد، عدي الدباغ، وهدف الأهلي الوحيد هو ياسر إبراهيم. كان معكم هادي معلقا وواصفا على أحداث اللقاء ومدربا لنادي الزمالك برضو. لو انت استمتعت بالفيديو يا ريت تسيب لي لايك تحت، كومنت، شير، سبسكرايب، اي حاجة من الحاجات الحلوة دي. ويلا سلام في رعاية الله، واشوفكم في فيديو جديد.